هنا بهذا الكوخ البلاستيكي وداخل المجاري الحضري لمدينة برشيد يعيش أب لطفلتين يتبول الدم. رفضت مستشفيات برشيد وسطات والدار البيضاء استقباله في انتظار تدخل من يهمه الأمر. أنا ديتو للسبيطار البارح، طاح ليا عصا ما قديتش نهزو، حيت واحد الناس شديت لي طاكسي، مشيت للرازي قالوا لي دي سطات، مشيت لسطات قالوا لي لا جيتي عندنا سيري دي لبرشيد، جيت لبرشيد قالوا لي سيري لميريزكو، جيت لميريزكو عاود ردوني لبرشيد. فما لقيت لي جهد، ما كاين حتى واحد عندي غير انا وحدي نهز فيه ونحط فيه، ما كاين حتى حاجة، ما داروا معايا والو. الدار هاد الدار حيت تسالنا الكرا والراجل مريض قالوا لك صافي خوي علينا، ما عندكش حق تبركينا، ما كاينش اللي يخلص ليا الكرا. تتقرا هذه تتقرا في القسم التحضيري، باقا تتقرا.